ومرحبا بكم في كانتي جديد ديال يوم الخميس في لاتيستو بيتش. بكل صراحة الخوت تقريبا شي فوق 3 السوايع وانا كنخدم في هاد الكانتي، مبغيناش نخليو فيه. اليوم ما كان والو الخوت. المهم الخوت عطيت وقتي الكافي لهاد الكانتي هذا، وكنتمنى تفوقوا الخوت في هاد الكانتي ديال لاتيستو بيش. 6 كورس غادي حتى 7 ديال العشية، عليها تقريبا فوق 3 السوايع وانا كنخدم هاد الكورس هادي، وخرجنا بواحد الاستنتاج الخوت. كما كتشوفوا الخوت كاينين اللي كاطرو بزاف، وكاينين 3 ديال الخيول عندهم 7 سنوات، وكاين عاود عنده 6 سنوات، وكاين 2 ديال الخيول عندهم 5 سنوات. 7 سنوات كاين الواحد و4 و7، ورقم 3 عنده 6 سنوات، و5 سنوات عند 9 وعند 12، وما تبقى كلهم لي 4 الكنز الخوت نو باردو، الكنز ما جاريش غدا. المهم الخوت غادي نهزو دوك اللي يشوفوا اللي عندهم 7 سنوات، غنهزو واحد فيهم غادي نهزو، غادي نإليمينيو الرقم 1، وغادي نإليمينيو رقم 3، ونحيدو 7. 1 3 7 هادو غادي نحيدوهم، وغادي نهزو الرقم 4 غري دارجون. هذا هو اللي غنهزوه في 7 سنوات. وغادي نمشيو عند الخيول اللي عندها 5 سنوات الخوت. كاين رقم 9 ركب عليه يوري من ديزابال، مشى معاهم في بوردو وكان دار 7 أيام على ما أظن. ناخدو الرقم 12 فيليب زوغور هو لونطرينور، عاود ريغيلي. هادو هما الخيول اللي غنهزوهم، غنحطوهم في البرونوستيك 4 9 12. غيبقاو لينا لي 4 دابا. لي 4 اول عودة الخوت هو الرقم 5 فرانسوا راهو عاود جاري لي كانتيات، عنده نو بلاسي في الكانتي، 4 في الكانتي وكانيو في لا كونديسيون. غنهزو هاد العود هذا، ولد البروفانس هاد العود هذا. ولاو عندنا دابا 4 ديال الخيول الخوت، وغادي نزيدو الخوت واحد تقريبا 3 ديال الخيول في الكرون نيميرو. 3 ديال الخيول في الكرون نيميرو الخوت. غادي ناخدو رقم 13 تاندر سبيد كريستوف فيرون. عندي هاد العود هذا غادي ينافس بقوة الخوت الطريز هذا. والعود الثاني هو 14 شارمي كينغ، هذا هو اللي كيمشي معاهم فافوري في التيران، وكان دار 3 وكان دار 8 كانيو. 8 هو اللي كان ربح وتصيدر. واخر عود في الكروني ميرو هو الرقم 16 برانس انودين، مشى معاهم فافوري وكان دار نو بلاسي. هاد العود كان دار نو بلاسي معاهم، زيتو على ود فافوري ديالو، كان مشى اوتسايد، كان مشى في البوا كما كتشوفوا، مشى ب61 كيلو ونص ب5 فاصلة. هذا هو اللي ما غيبينوش غدا ان شاء الله. المهم حنا كنقلبوا على الاوتسايدر وصافي الخوت. مشى ب5.8، مشات عليه مادموزيل ماير 61.5،
وكان في لاكود ان، وكان مشاو معاه بعض الخيول، كان مشى معاه 6 افريكان غري، كان مشى عليه يوري مينديزابال تا هو مشى ب61 كيلو. وكان شارمين كينغ كان دار تروازيام ب17، هو ال14 حاليا. وكان مشى معاهم الكانز كان دار 12، كانز كان دار 12 ب19. الكانز ولا مرشح بقوة، وال14 حتى هو مرشح، مي هاد ال15 كان مشى ب5 ولا اوتسايدر. عاود اللي كيخسر تيولي اوتسايدر، اللي كيربح تيولي فافوري. غادي نمشيو لهاد الرقم 13 الخوت. هاد الرقم 13 جوج كانتيات واحد في لابلاص. وهذا الشونتي اللي في البيسا في الفيبر كان سورمير. تقريبا عاود كان ديال لا كونديسيون. واول هونديكاب كندخل، اول هونديكاب تيديرها كان كيدخل في الكانتي، ومشى عاوتاني للبيسا في الفيبر دار 9 ورجع لا كونديسيون دار 7 12 9. تنظن تا هو غندخلو في البرونوستيك. المهم الخوت، قلنا الكات والسانك والناف والدوز والتريز والكاتورز والسيس بعد ديال الخيول. المهم الخوت، كما كتشوفوا هادي اللي بغيت هنا فين كاين شكون اللي غيجي هنايا، شكون غادي يجي هنا، واش الويت، واش الكاتورز، واش الدوز، واش بجوجهم، واش بثلاثة. ما كنظنش غيجيو بثلاثة، ما كنظنش الخوت غيجيو هادو بثلاثة. تبعت الباسي ديالهم ديما كيجي عاود، ديما الخوت كيجي عاود. غادي نمشيو الخوت للباسي، مازال غنزيدو بعد لا سوربريز ديالنا. غادي نمشيو لهاد الكورسة هادي اللي كنضرب ال5 سنين وال10 سنين وال5 سنين وال5 سنين و4 سنين درنا فيهم. وهنا تقريبا لي كاترو ما كانوش اصلا، هما لي كاترو هنايا، وهنا كانوا جوج ديال لي كاترو. غادي نمشيو الخوت، نمشيو لهاد البري دو باسان. غادي نمشيو ونشوفو الخيول اللي كتمرشحة شكون اللي جا منا. حنا عاطين كانت فيها 11 12 5 6 9، 11 12 5 6 9، 11 12 هي اللي ضربات هنايا 11 12 5 6 9. نعقلو على هاد لاريفي هادي، وغادي نمشي نشوفو شكون هما لي فافوري اللي جا فيهم. هذا هو البروغرام اللي جات فيه 11 12 5 6 9. شكون اللي جا فيهم؟ جا فيهم واحد هو الكرون فافوري، هو الاول، هو هادشي لوي، هادي ديال العام اللي داز جا واحد فيهم. وغادي نمشيو للبيناليزاسيون. شكون اللي جا فيهم؟ كانوا جوج ديال الخيول اللي عندهم بيناليزي، كان الكات والدو، تنظن ما جا فيهم تا واحد. هادي ممكن تساعدنا الخوت، هادي ممكن تساعدنا. والبيناليزي اللي عندنا دابا، كاين الان والطروا والويت، والكنز. الكنز نو بارطون، وبقات ان طروا ويت. في البرونوستيك ديالنا الخوت غادي نزيدو داك الويت، ما يمكنليش نبقى نحيد لي فافوري. الزينة الويت والزينة الكاتورز، الزينة الدوز والزينة الكاتورز من هنا، والزينة ال5 من هنا، والزينة الخوت السيز والناف من هنايا، السيز والناف والطريز. هادو هما لي زوت سايدر لي الزينة 8 ديال الخيول. وغادي نحطو هاد العودة هاد الجوج هاد
تنظن هاد الجوج خيول ديال ديدي جيلمين كندير معاهم سيزيام في بوردو. سيزيام في بوردو كان أول كانتي غادي يجريه وأول هونديكاب، مشى ب60 كيلو. كنضربهم الأغانيو ب56، وكان كغي دارجو دار 5 الجوج كان دار 6، الناف دار 7، 10 دار 8، والسبعة كان دار نوب بلاصي ب38. المهم الخوت غادي نحطو داك التو في لا سوربريز، والويت والكات والدوز ما كنظنش غيتلاقاو ب3 هادو، ما كنظنش الا جاو هادو ب3 راهم ديزوردر، عولو على 150 درهم. هذا هو الديزوردر الا جاو هادو ب3. كنظن واحد فيهم ولا جوج غيتخلاو على الكورسة، يتخلاو الخوت على الكورسة، يا اما الويت يا اما الكاط يا اما الدوز. وبالنسبة ليا الخوت، بالنسبة ليا تنظن ان الكاط هو اللي عنده الحق. الكاط، هاد الكاط عاود عنده تجربة كبيرة في التيران، عنده في التيران في التيست بيتش عنده نو بلاصي على ما اظن، مشى ب58 كيلو، مشى ب14. وكان الاول اللي كان دار 5 ب57 كيلو، لكن الان بيناليزي الان. شكون غيموت هنا؟ تنظن الى جاو جوج ديال الخيول، يا اما غتجي كاط ويت ويموت الدوز، يا اما تجي كاط دوز ويموت الويت. الكاطورز، هاد الكاطورز هذا تمشي ديما فافوري. اخر كورسة كان في الكانتي تا 5، لا تيست بيتش ديما كيلصق، ديما من لي 3 بروميي. هونديكاب كله هونديكاب، عنده لا كونديسيون قديمة. اللي بقى خالعني الخوت هو هاد الجوج هذا، هاد الجوج دوزيام هونديكاب تنظن. دوزيام هونديكاب كان مشى ب60 كيلو دار 6. اللي عرف يلعب الخوت، اللي عرف يلعب راه غادي يهز مثلا، غادي يلعب واحد غيهز هاد الكاطورز ويهز 2 ويهز 5 ويهز 6 والناف والطريز، 6 ديال الخيول، وغيلعب مع هاد الكاطو الويت والدوز، يلعب مع الكاطو الويت والدوز. بلا ماشي واحد يبقى يقول لك كيو ما يخسرش ولا الكارت ما يخسرش. هو ضروري هادو ما غيجيوش ب3. انا تنظن هاد الخيول ما غيجيوش ب3. شكون اللي غيبيع الماتش؟ هنا فين كاين السؤال. عيتمان ديطايي، الدوز ديال الزوكور بصحيح، الكات هو صحيح، الويت هو صحيح. هنا فين كاين القلب. انا الاوتسايدرات ديالي هما هادو: 9 13 6، هادو هما الاوتسايدرات. اللي بغى يلعب الدوبل اكس الخوت، اللي بغى يلعب الدوبل اكس تنظن غيدخل الكات في لاباز، ويدير معاهم 9 في لاباز ايروولد، وغيدير معاهم اما 2 اما 5 اكس، اما لا سوربريز ديال 2 اما الخيول ديال حمدان المكتوم ودير اكس. ويتفكرني لاباز سامبل، نديرو لاباز سامبل. اللي بغا يدير اكس وحده غيدير الكارت 5 9 14 باز الاولى. الباز الثانيه
4 2 5 9 إكس. هذه هي لاباز الثانية الخوت، ونتمنى لكم التوفيق الإخوان. كورسة غتكون شوية قاصحة، أنا مأكد منها غتكون قاصحة. هادي فيها لي كاترو بزاف، و تقريبا ما غيضربوش بلي جوكر اللي معروفين تقريبا. اتونسيون ما تغيتيريز فال وهاد جون إيكيم فابريس فيرو مازال ما دخلش في شيكانتي نهائيا. هاد فيرون ميندي زابال حتى هو عنده كانتي واحد كاني واقيلا في الكرون بري. الخمسة ما غيتوادرش، هاد الخمسة أنا متأكد هاد الخمسة ما غيتوادرش غدا، نسبة كبيرة ما غيتوادرش غدا في الكانتي. هاد السيكوي ما غيتوادرش غدا. وآخر كلام ديالي، نتمنى لكم الخير التوفيق، ومع السلامة الإخوان.